فوق السطح كالعادة وجدت المورينغا تاعي، راهي سخونه. اليوم درتها في الكاس تاع ام وليد، خليتها تقلش، حركوها شوي باش تخلط، درت لها غير زوج مغارف سكر. ايا زدت جبت معايا ما عطات لي زربيه، زربيه معارك، وقالت لي اطلع. عطات لي زربيه معارك، هذه احنا كلها complet. ها غطات لي وجهي، خليتها تخبز في المعارك. دوكا راهي تخبز في هذا الليل، راهي تخبز normal عادي. l'essentiel دوك نحط لكم الفيديو تاع المعارك تاعها كيفاش دايرين. في اخر الفيديو نحط لكم المعارك تاعها. الناس اللي حبوا يكوموندو لا مرحبا بكم. شنو غير من الجواي، احنا ما ديبلاسوش بعيد. نبداو بسم الله. القرار تاع ما نخرجش من الدار انا قررته، ماشي يعني ما فرضت علي قالت لي ما تخرجش من الدار. انا قررت كانسان ما نخرجش من الدار parce que الوقت ماهوش يرحم، الواحد ما يكذبش. اي امراة تخاف على ولادها عندها الحق. من التالي بسم الله. مانيش حاب نجوز مع المورينغا parce que المورينغا عندها goût واحد اخر، تخسر لك ال goût. صافي ناكلو معاك ومن بعد نروحو المورينغا.